السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم عاودنا ردينا لكم serveur اللي خرجت فخدمناها بسبيغا blanc، toujours trois portes coulissantes، toujours لايا تركيه. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40 اللي خرجت الله يبارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، نشرح لكم من برا وما تروحوا للداخل وعطونا رايكم ان شاء الله. هذه ال serveur اللي درنا فيها trois portes coulissantes، هنا درنا لها miroir في ال noir، هنا جهة à panneaux à carreaux. La finition toujours هنا la base، هذه هي la finition. هنا في الوسط درنا لها زيادة complet، les poignées تاعها بال chromé. هاذيكم خاوتنا toujours هي تركيه. شابو تاعها اللي درنا فيه deux supports. اللي خرجت الله يبارك. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا الشكل الخارجي روحوا الشكل الداخلي، تفضلوا معايا. نبداو بالباب الاولى. هاي الباب الاولى خاوتنا toujours عند اثاث ثقة، حنا نخدموا باربع طاجيرات اللي فيها اربع طاجيرات. كي نقولوا اربع les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. La finition اللي تشوفها من برا تشوفها من الداخل. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا هنا فيها طاجيره، وهنا تجي ال tringle تاعك و les costumes les tailleurs، حاجة كبيرة تتعلق هنا عندك طاجيره. و finition toujours خدمة واحدة. نزيدو نروحو الباب الرابعة، الباب الثالثة، استغفر الله يا ربي. الباب الثالثة اللي فيها ثاني اربع les étagères. كي نقولوا اربع les étagères نقولوا خمس طبقات. تلفت خيرك يلا، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة، الله يبارك. خاوتي خواتاتي نزيدو نروحو le lit تاعها. Le lit تاعها هاوليكم خاوتنا اللي درنا فيه un mètre 60 على un mètre 90. هنا درنا له l'encadrement مخدوم كاع bois rouge، درنا له haut étage في ال gris في المشوى، حاجة شابه واللي خرج حاجة fort الله يبارك. نزيدو نروحو ل petit dossier تاعها، هاوليكم خاوتنا كذا ومثليه. درنا فيه l'encadrement كاع بال bois rouge haut étage كذا ومثليه. وتشوف ال grand dossier تشوف ال petit dossier، خدمة الله يبارك متقونه اللي خرجت حاجة قوة وحاجه fort الله يبارك. نزيدو نروحو les tables de nuit تاعها، هاوليكم خاوتنا table de nuit تاعها اللي خدمناها tiroir finition كيما تشوف la garde-robe، تشوف la coiffeuse ولا les tables de nuit ولا les خدمة وحده. هنا درنا لها قاعة زجاجيه بال noir اللي خرجت الله يبارك. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها كذا ومثليه مخدومة encadrement كاع bois، خدمناها ال اللي درنا فيها quatre tiroirs و toujours قاعة زجاجيه هنا وقاعه زجاجيه هنا، و toujours في ال noir على حساب les tables de nuit وعلى حساب la coiffeuse وعلى حساب la garde-robe في البوندا في ال noir يخرج متلاصق الله يبارك. و la coiffeuse تاعها اللي درنا فيها quatre tiroirs، واحد زوج ثلاثة أربعة. La coiffeuse تاعها تلفت خيرك يلا. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذه ال serveur اللي درنا لها السعر تاعها ب 12800، فيها النقل والتركيب على 48 ولاية. وخاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre serveur، خرجناها جبناها لكم من قبل وانا عاودنا رديناها وخدمناها في ال blanc وخرجت قوة الله يبارك وخرجت حاجة تحفة. وخاوتي خواتاتي حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا ذلك وتشوفوها على المباشر. و toujours السعر تاعها درناه ب 12800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم؟ تقولوا لي الحوت تاع المالي النيجر، انا راني عندكم ان شاء الله بربي. خوتي خواتاتي، نزيد ن proposer لكم le parc. هذا le parc المشاهدين تاعنا يعرفوه ونزيدوا نعرفوكم به ان شاء الله. هذا ال parc au lieu اللي تشريه 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خوتي خواتاتي، فيه matelas D 30، la garantie تاعها 12 سنه، sommier coffré كاع bois، porte-manteau تاع la portation، زوج مخايل، مسند وبوف تاع الريش. au lieu تاني تشري ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا رانا في الخدمه. سلام.